السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل فطاير المقلاة من دون أي استخدام للفرن. حنعمل فطاير بحشوة الجبنة وبحشوة النوتيلا. هيك نفس العجينة بنعمل فيها الحشوة المالحة والحلوة. عجينة جدا ناجحة، كتير قوامها حلو، طريقتها سهلة ومكوناتها بسيطة. كتير بنصحكم تجربوها وحتعجبكم كتير إن شاء الله. بنبدأ بكوب من الحليب السائل دافي، ما يكون كتير ساخن. منضيف عليه ملعقتين صغار من الخميرة، ملعقة كبيرة من السكر. بنحركهم شوي ودغري حنضيف فوقن المكونات الجافة، لأنه أنا عم بستعمل هون خميرة فورية، بس بدي ضيفها مع الحليب وبعدين حكمل بباقي المكونات. بس أهم شي تكون الخميرة شغالة عنا ومنيحة. إذا منكم متأكدين فيكم تتركوها 5 دقايق ليبين عليكم إنها بلشت تطلع فقاعات على الوجه. هلأ بدي ضيف عليهم 3 أكواب من الطحين أو الدقيق المنخول. طبعا بدنا نضيفه بالتدريج، ما بنضيفه دفعة واحدة لأنه يمكن ما نحتاجهم كلهم، حسب كل نوع طحين بيختلف عن التاني. ضفت هون شوي من كمية الطحين اللي عندي، وفوقها حضيف ربع كوب من الزيت النباتي. نخلط المكونات حتى تبلش تمتزج مع بعضها، ومن بعدها بدنا نبلش نضيف شوي شوي الطحين. بهالطريقة بس نضيف الطحين أو الدقيق بالتدريج فوق الخليط اللي عنا اياه، بنضمن انه ما نحصل على عجينة بقلبها كتير كمية طحين أكتر من اللازم، بتضلها طرية عنا وقوامها منيح. ضفت رشة من الملح بتاني دفعة من الطحين، ومنكمل الخلط بالملاعقة وبأي أداة متوفرة عنا. بس نحس إنه صار صعب الخلط بالملاعقة منبلش بدنا نعجن بالإيدين. العجينة لحالها ببين علينا إذا هسه بدها طحين ولا بكفي. منضيف حتى نحس نحنا إنه كفاية وعم تعجن معنا بشكل منيح. هلأ بعد ما وصلنا لهيدا القوام منبلش نعجن بالإيد حتى نحصل على قوام لين للعجينة. بدنا نعجن على الأقل 5 دقايق، لأنه العجن كتير بيعطينا قوام أحلى وبيخلي العجينة لينة أكتر. وهي لحالها العجينة حتفرق عليكم بالعجن، حتحسوها أنا صارت أحسن بقوامها وبتكون جاهزة عندكم. فينا بهيدي الطريقة نعجن جوا الوعاء اللي نحنا خلطنا فيه كل المكونات مع بعضها، وفينا كمان نحط العجينة على رخامة ونعجنها. أنا حاعمل قدامكم طريقتين حتى أنتوا تطبقوا اللي بدكن إياها. إذا حطيناها على رخامة أو على أي سطح نظيف منمد بهيدا الشكل، كمان بتعطينا نتيجة كتير حلوة. لحتى تصير العجينة جاهزة عنا بهيدا الشكل، هلأ بدنا نخليها ترتاح. بوعاء نضيف حطيت فيه شوية زيت ومسحت الوعاء كله بالزيت. بدي حط عليه نايلون لاصق، وفوق النايلون اللاصق بدنا نحط شقفة نظيفة، وبدنا نترك العجينة ترتاح لمدة ساعتين أو حتى يتضاعف حجمها. وهيك العجينة صارت جاهزة عنا حتى نشتغل فيها. بدنا نفرغ منها الهواء وبتصير جاهزة دغري حتى نبلش فيها. بهيدا الشكل منفرغ الهواء منها. مثل ما شايفين العجينة طالعة لينة معنا ومنا قاسية أبدا، وسهل كتير بالشغل. هلأ منكورها حتى تصير بهيدا الشكل، وبدنا نمدها بشكل رول طويلة حتى نقدر نقطعها لعدد القطع اللي نحنا بدنا اياه. دغري بيتاخد معنا الشكل بالايد، بس هيك نمدها بايدينا شوي شوي حتى تنمد بشكل منيح ومنصير نقدر نقطعها بسهولة. هلأ منقطع الرول اللي عنا لقطع على عدد الفطاير اللي بدنا نعملهم. وطبعا فينا على الميزان كمان نزين كل القطع ونتأكد انه كلياتهم نفس الوزن ونعدلهم حتى نوصل للوزن اللي بدنا اياه. هلأ كل قطعة بدنا نكورها بهيدا الشكل، كتير بسيطة ما بتاخد منا وقت، بس بتسهل علينا بانه تنمد بشكل دائري. وهيك حتى نخلص كل القطع اللي عنا بيصيروا جاهزين لأنهم ينمدوا. القطع اللي ما عم نستخدمهم منحط عليهم قماشة أو شقفة نظيفة حتى ما يبسوا عنا. عندي هون لحشوة الجبنة 200 جرام من جبنة الموتزاريلا، فيكن أي نوع، بالإضافة ل5 حبات من الجبنة المثلثات بدي أقطعها لمكعبات صغيرة. وطبعا انتو عندكن حرية الاختيار لنوع الجبنة اللي بدكن تستعملوه بهيدي الحشوة. هضيف عليهم شوية بقدونس مفروم
وضيف عليهم كمان رشة ملح وشوية توم بودرة منضيفه حسب الرغبة، كتير بضيف طعمة طيبة. نخلط المكونات، وإذا بدنا نضيف شوية بقدونس كمان بنضيف عليها على حسب الشكل بيبين علينا قد ايه كفاية. هيدي الحشوة بتكفي لكل كمية العجين اللي عملناها في حال ما بدكم تعملوا حشوة حلوة، ففيكم تخففوها إذا أنتم ما حتعملوا كل كمية العجين بحشوة الجبنة. هلأ كل دائرة من اللي كورناها بدنا نمدها بهيدا الشكل، ما بدنا اياها تكون كتير رقيقة ولا تكون كتير سميكة، ومنحط جواتها الحشوة وبدنا نسكر عليها. أنا مكترة حشوة جوا هيدي الفطاير، بتعطي طعم كتير أطيب، وكمان بالمقلاية لأنه الحشوة كتيرة فبتعطي بشكل فطاير مفتوحة بيكونوا، بس بالحالتين منسكرن، ما بدنا اياهم دغري يكونوا مفتوحين ويعطوا شكل طالع لفوق، بدنا اياهم يكونوا مفتوحين بشكل خفيف. مثل ما شفتوا كبست شوي على العجينة من فوق حتى تقدر تستوي على الميلتين، ما تكون كتير طالعة لفوق من ميلة تانية. هيك بهيدا الشكل شكلها ممتاز لأنه تكون تنحط بالمقلاية. ونفس الشي بدنا نعمله لحشوة النوتيلا، مثل ما شايفين كمان مكترة هون. حلو تطلع عنا الفطاير تكون مدعومة بالحشوة، ما تكون قليلة وتكون كلياتها عجين، فمعلش لو فتحت عنا شوي بس على القليلة بتكون متلانة نكهة من جوا وما بتكون كلياتها عجين. مثل ما شايفين عم كبس عليها شوي حتى نقدر نسويها على الجانبين بشكل منيح. وهيك كل الفطاير صاروا جاهزين حتى نبلش نسويهم على المقلاية. منحمي مقلاية غير لاصقة تكون على نار متوسطة، ما بدنا النار كتير قوية، بس بدنا اياها كمان تكون حامية المقلاية. منضيف عليها زيت نباتي، وفوق الزيت كمان منضيف شوية زبدة. الزبدة بتعطي تحمير وطعم كتير طيب للفطاير. هبلش أول شي بفطاير الجبنة، منحطهم كلياتهم جنب بعضهم بهيدا الشكل. ومهم المقلاية نراقب حرارتها، ما بدنا اياها تصير كتير قوية ولا بدنا الحرارة تكون كتير خفيفة على العجين. وما تاكلوا هم، الفطاير بيستووا عنا بالكامل، كتير سهلة تسويتهم وأبدا ما لازم يطلع معنا شي منه مستوي، بيطلع معنا مستوي تمام والعجينة بتطلع كتير طيبة. بعد مرور دقيقتين أو 3 دقايق أو حتى ياخدوا عندكم لون من الأسفل، نقلبهم على الجانب التاني حتى ياخدوا لون كمان ويتحمروا. ونفس الخطوات كمان بنعملها لفطاير النوتيلا. بنحمي المقلاية ومنحط زيت وشوية زبدة ومنحط الفطاير، بنقليهم على جنب واحد وبنقلبهم بس تيتحمروا على أول جنب ليتحمروا على الجنب التاني. ما بياخدوا معنا كتير وقت، ولحالة بتبين عليكم إن العجينة استوت. فيكن كمان ترجعوا تقلبوها مرة تانية على الجنب الأول في حال حسيتوا عبالكم قصة تعطوها لون أكتر. انتو بتتحكموا قديش بدكم تحطوها وقت، بس بالنهاية بمجرد ما أخدت لون عنا بيكون مرق عليها شوية دقايق بتكون استوت تمام والعجينة بتكون ممتازة. أول ما نحسهم استووا صاروا مناح منشيلهم وبصيروا جاهزين للتقديم. فطاير النوتيلا كتير مميزين، خاصة إذا مكترين جواتهم نوتيلا، كتير شكلهم حلو بالتقديم. وهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. شايفين الفطاير كيف شكلهم حلو، وما تاكلوا هم أبدا بإنهم يفتحوا معنا بالمقلاية، طالما نحن مسكرينهم شوي بيفتحوا، بس كمان بتضلها سهلة إننا نقلبها ونشتغل فيها، بتعطي شكل كتير حلو بس الحشوة تطلع شوي من برا. هفتح كل نوع قدامكم حتى تشوفوا الحشوة كيف من جوا وكيف طالع العجينة معنا. شايفين حشوة الجبنة شو شكلها حلو وشو العجينة كمان كتير حلوة. العجينة جدا طيبة، كتير بصحكم تجربوها، فيكم تعملوا أي حشوة فيها، كتير ناجحة وبتنفع لكل شي. وطبعا فيكم تحفظوا الفطاير، إذا ما دغري حتقدمون ترجعوا بعدين بتسخنون على المقلاية، كمان كتير بيطلعوا طيبين، بيضلوا محافظين على قوامهم. وهيك فطاير النوتيلا عنا، شايفين شكلهم شو حلو. انا عن نفسي كتير بحب الحشوات تكون كميتها منيحة جوا الفطاير، ما بحب الفطاير اللي بيكون فيها شوية حشوة، فهيك شكل النوتيلا كتير شكله بشهي وكتير كمان حلو بالتقديم، والطعم جدا رائع. هالعجينة كتير ناجحة بالمقلاية من دون فرن، في حال انتو ما متوفر عندكم فرن
أو ما بتحبوا تعملوا المعجنات بالفرن، هلأ صار فيكن تعملوها بالمقلية. بتعملوا أي معجنات بدكن إياها من فطاير ومن حشوات مختلفة، كتير حتعجبكن إن شاء الله وحتعتمدوها لكتير حشوات. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم، إن شاء الله يكون عجبكن. بتمنى تجربوها للوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.